سياسية أو حزبية، لأن ملعب الكرة ملعب رياضة، فبالتالي هناك نوع من التنافس الشريف البعيد عن الأغراض السياسية. ليه؟ لأن دائما الرياضيون للأسف الشديد لما بيقحموا أنفسهم في السياسة بتحصل نتائج عكسية. قد يكون السياسيين يستخدموا الرياضة للوصول لأجندات خاصة. بس دي كابتن أسامة ما كانتش موجودة، يمكن كابتن شادي كنت كابتن الفرقة، ما كانش عندكم في الفرقة أي تدخلات بالسياسة ولا أي حوار فيها؟ ما كانش فيه الكلام دوت يا جماعة. الموضوع باختصار شديد هي نقطة واحدة، المكان اللي بيقدر يتجمع فيه عدد جماهير كبيرة جدا هو ملعب كرة القدم. فالناس من بالتالي عايزة تلجأ تدخل السياسة في الكورة. أنا شايف ملعب كرة القدم ده للرياضة أو للكورة أو للألعاب الرياضية فقط لا غير، لكن أي شعارات سياسية دي ملهاش علاقة. دي يروح بره يعمل الكلام ده. احنا شايفين الناس بتروح، يعني التخوف اللي كان عند الداخلية والتخوف اللي جوه الدولة ايه؟ اللي انت رايح لابس لي اصفر ولابس لي تيشيرت، معناه ايه؟ يعني انا مش قادر اتخيل. خلاص الامور الراجل النهارده باختصار، وهنتكلم بصراحة، انا ما بحبش اتكلم في السياسة لان انا ازاي افصل واقعد اتكلم في السياسه واجي اقول لك لا انا راجل رياضي ماليش دعوه بالسياسه، لان 3/4 الناس اللي بتتكلم في الكوره فعلا مالهاش في السياسه. وعندي دليل على كده، ان انت النهارده لما تيجي تتكلم اللي متفرغين للكوره، يعني اللي انت عدد قليل منهم اللي بيعرف بتتكلف مين في مجلس الشعب على مدار تاريخ ان مجلس الشعب هتلاقي 1 أو 2، يعني معناها ان انت مش مدرك سياسه قوي، او دايما السياسه بتبقى محتاجه النهارده براي بكره بتغير رايك. دي مش مجالنا، ولا احنا بنمارس الكوره باحتراف، بنمارس الكوره كصناعه. هو ده اللي احنا عايزين نطور من، لكن نقعد ندخل بقى الشعارات السياسيه في خلاص النهارده الراجل في القفص، انتهى الموضوع، قضي الامر. ده من وجهه نظر. فكل اللي انت بتعمله ده حلاوه روح ناس بقى لها سنين طويله او 80 سنه. هو في حاجه كابتن شادي، ان النجم او لاعب الكره بصفه خاصه لازم يبقى ليه دور في المشاركه الخدميه. هنا مش عايز يعني ايه، يعني افكر في المشاركه الخدميه ان انا يبقى ليا مثلا انتماء حزبي او سياسي او عقائدي، ده فرد له حريه التعبير عما بداخله، لان احنا برضه في بلد حريات. لكن ازاي استفيد من النجم او من الشخصيه اللي الجماهير بتحبها في عمل خدمي، يعني مش عمل لاثاره الجماهير. ليه بقى؟ لان ده بيعتمد على ذكاء اللاعب. انت ليك دور لحد دلوقتي كسفير كابتن سفير نوايا حسنه صندوق مكافحه الادمان يعني دي اظن حاجات مطلوبه كابتن شادي. ما فيش شك. ايوه ما فيش. كابتن اسامه بيلعب دور بقى له مده كبيره جدا، بس انا كابتن اختلف في انت دلوقتي. انا فاهم اللي حضرتك عايز توصل لي، بس انا بتكلم احنا بنمر الدوله بظروف استثنائيه بتمر، لازم يبقى انت تحسسني انت عايز عندك شعور، يبقى عندك شعور بالوطنيه. كل واحد نتكلم في التخصص، اللي في الرياضه يخليه في الرياضه في الوقت ده، واللي في السياسه يخليه في السياسه. اقصد بالتخصص، انا مؤمن بكده. ما ينفعش. يعني انا عايز استفيد بامكانياتك، ان ازاي ممكن نبعت رساله. يعني انا النهارده يا استاذ نصر لسه جاي من المنيا، يعني بدعوه من محافظ المنيا، علشان عاملين مؤتمر رائع في المنيا النهارده باسم وقاية النشء والشباب من الأضرار السلبية اللي في المجتمع زي التدخين والمخدرات. دي رسالة أنا يعني أحد الشخصيات الرياضية على كتفي إن أنا أوصل الرسالة في مجال أنا شايف إن ممكن أفيد فيه صح. أنا هنا ما بتكلمش في السياسة، أنا هنا بتكلم في عمل خدمي بيخدم المجموعة ككل. اللي أنا عايز أقوله إن إزاي إحنا كرياضيين نوصل لمرحلة إن إحنا نخدم مجتمعنا من خلال رسائل نبقى فيها قدوة، بصرف النظر عن